مساء الفل على كل جيش المملكة. اصحى يا غاوي، الناس اللي عايزة تحط حاجة زينة في المكتب بتاعها أو في الفيلا أو في المنزل، أو لو أنت كنت صاحب شركة دواجن، مزرعة دجاج، عاوز ديك محنط موجود أهو. ده ريش أهو ما شاء الله، ده ديله فرخ جميل جدا. ده القعدة بتاعته بيبقى واقف كده أهو، ده شكله أهو زي ما انتم شايفين حاجة جميلة جدا وشكله جميل جدا، تحفة تحفة. هو محطوط كده زين اصلا، خايله اللي يدخل بيستغرب يعني، يقول ده ايه ده ازاي ده. ده موجود يا جماعه لو حد عايزه ما شاء الله، تحس ان حقيقي يعني. انا ماسكولكوا كده اهو، انا لو ما قلتش محمد كنتوا هتفكروا ديك حقيقي في ايه. يلا سلام عليكم.